السلام عليكم دكتور. عليكم السلام، تفضل. شكرا دكتور. شلونك؟ الحمد لله دكتور. شنو عندك؟ والله دكتور البارحة تعاركت، شيتوا علي 10. 3 كسرتهم. ما شاء الله. 2 اخذوهم بالمستشفى. okay رامبو. والبقية كلهم مطشروا. دكتور يعني تخيل هيك يعني طابوقه ويعني ضربوني بدون ما ادري. فسني شوية دا يوجعني. بسرعة افحص اسنانك. دكتور. okay. هسه راح نعطيك ابره بنج حتى ما تحس بالالم. ان شاء الله دكتور. ولا يقعد محمد رمضان. شنو؟ انا في الساحة واقف لوحدي وانت واصحابك ليا باصين. تعال number 1.